شو تريد مني؟ اضرب. بعد ايش تسوي قدامه؟ هسه شو اريد منك؟ شو تريد؟ اضرب. ليش؟ بعد واحد؟ شنو بعد واحد؟ يلا هسه شو اريد منك؟ هسه اضرب. لا انت قول يا ابو اشمر لك شص. حلو. اول ما شمرته 3 دقائق 4 دقائق كان قعدت جريت ويطلع لك حوت. يعني اشتريت حوت؟ ما اشترى، يقول له صاده. صاده. يعني صرت ما تبغى الحوت؟ مو والله عندي قرايبي بالسودان. ايه او عنده عرف هناك، قلت له شوف لنا واحد قرنه نظيف.